ها تغسل الدجاج. تعال تشوف. غسلي الدجاج ديال مالك شوفي فيا، مالك تصورت. نقضي وش عندك. هي عندها المدرسة طويلة دايرين هذيك كونتيني. من الصباح 3. زوينة هي بان لها مسكين. ها؟ ها هي بلاصتي التصويره هي. عرفتي الثومه مالك راه طايحة فيها. حيدي حدايا هاد الميكات هادو، هاد الزبل هادو، زيدي حيدي حدايا الميكات. هي الثومه من هنايا. ها هي حدا خالتك. اسماء انا غادي ندير الاقامة. اختي خديجة السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ سالينا الفطور. شفتوا على المسمنات كي دايرين؟ قسما بالله العظيم البنات ما قدونا. تبارك الله كبار والله الا كون مسمنه يا مسمنه والله ما تبارك الله وصلى على النبي. شوفوا تبارك الله الدجاج الطبيعة كتوكل. غسلناه. شحال درتي مسمم دجاجه؟ ثلاثة تبارك الله وصلى على النبي. حنا ومرات خويا وليدها تبارك الله وصلى على النبي. ما معناش شي حد اخر. ديري مشوية خديجة. تبارك الله. غندير لك التقطيعه ديال القزبر ديال رقيقه. الدنيا زوينة تبارك الله خديجة. هاتي تتشعل هي حدانا حنا رقيقه. شوف كتقطعي الربيع. خديجة معاكم. ها تبارك الله تبارك الله خديجة. خديجة معاكم. ها بشوية عليك خديجة. ها؟ والله قهوة. وداكشي ديال العروبية جا مزيانه. يلاه نديرو قهوة انا وياك في السوق. يلاه والله العظيم من احسن حاجة. براد مشحر بالنعناع. وانا نجي نعاونكم. ديروا لي 100 درهم في النهار. صافي خديجة. صافي. دابا تقطعي الثومه خديجة ياك؟ ها؟ تقطعيها ولا تحكيها؟ باش نحكها، نحكيها بالحكاية نديرها بالحكاية راه خلينا سميت للدار. بركي عليها بالموس. باقي لها ربيع قليله خديجة. ها نزيدو ربيع قليل. الثومه ما زويناش هي خضراء. خضراء هي ريحتها زوينة، غير هي خضراء. اي والله يعطيك الصحة خديجة اختي. ها هشام شعل لينا العافية. ديما هشام شعل العوافي. الله ودي. هشام طلع الكاميرا واش خدامه؟ هذاك النهار صورنا اخبارك ما تصورش. ها نتلل لها هي خدامه 7 8 فيديو زويون وشحال ديال الحركات. غادي نبقى شوي غادي بحق النهار غادي جلسنا حدا العافية وكنت تما حتى حدا كانوا تنشوفوا وناكلوا. والله العظيم هذا جيب الشبكة تبارك الله. جيب الشبكة دير الشبكة. لا صافي اللهم شوينا دير اجي واجي واجي كيف بحال هكا ضرنا بها وحطينا تنشوفوا وناكلوا من المجبر من الطبسه من الشبكة للطبسه سميتو كرشنا هذاك نوض جلس نوض جلس لاش. دابا هنا فين طيبنا الفطور طفات العافية درنا بريدات عاوتاني ان شاء الله نديرو الدجاج يتشوى ديال النشوة. نديرو الدجاج يتشوى. كاين براد ديال الماكلة وكاين براد ديال النشوة. ها خديجة اختي معاكم. خديجة راه عزيز عليها تخرج وهاد الاجواء والغابه ها. ايوا ها انتم وانا معاكم وليداتي. يا حباباتي يا خياتي يا خوياتي يا كبيداتي يا كبيداتي. شو درتي دابا؟ درت الخرقوم، درت السكينجبير، درت البزار، قزبر حبوب اللي ما عنديش وما جبتوش، كمون كمون. على لي الكمون يا مالك. شكون اللي كاين؟ ما نديرش الملح بزاف حيت غاسلاه بالملح. صافي دير شوية الزيت. زيد ما تعطيني الكمون اختي زيد. يا انت جيتي. اين هو فين كان؟ انا هذاك هذا العشوب ديال العطريه ديال الدجاج. عا كثريها. اليوم تسكري ها انت ناعسه. يا الميمون رانا قلت نعسات وكيت. شوية الزيت بلاش. لا باش يشرب، باش الدجاج يشرب الاقامة. ما يخليش ليا الاقامة. بصح راه نسينا البانيو ما جبناش، قلنا الطبلة احسن تبارك الله راه 3 الفرارج. عروبيات من تحت نشوفوا داك الشيء. نسينا بانيو كبير قلنا الطبلة تبارك الله احسن. خديجة اختي معاكم. انت عويش تبارك الله وصل عندي راه 3 الفرارج. انت عويش تبارك الله ما شاء الله. لا فنوجاتو الروج امي. ها انتم البنات ها انتم. سكنجبير مع العطريه خديجة طاحنا على يدك. عرفتي مجهده. ها انت يا اختي اسماء، ها انت الله يعطيك صحيحتك. عي معكي مزيان هكاك خديجة. نزيد فيها النصيص ديال الحامض. تبارك الله تبارك الله عليك خديجة. باش ما يجيناش الزفر. مرت خويا الرباطيه. ما تتبغيش تاكل هذاك الشيء. لا انا قلت لك الدجاج اللي ما نغسلوش لك. حتى نعصر ليها الحامض. تنعصر ليها الحامض. كتعصر ليا الحامض. نعصر ليها الحامض. هشام منين جبتي دوك الحديدات؟ هانتم عند دادا. ايوا هادو صحابي لقيتيهم هنايا. لا لا باعوهم صاحب وريد. انت اختي اسماء راه ما درتش الملح. الله يعطيك الصحة. قيسي ذوقي. صافي هو هزي راسك هزي راسك. البنه راه في اليدين وفي الخنونه. تبارك الله وصل. تبارك الله كلشي نقي. تغسل تفرك ترقد في الحامض. ما شاء الله ما شاء الله. دابا نلوح عليه واحد المنديل ونخليه يشرب على درتي ليه ميكا خديجة بعديه من الشمس. صافي يلا خليتكم دابا وتنكملوا ان شاء الله ونشويو ونشاركوه معاكم. يلا السلام عليكم. والله يعطيك صحيحتك خديجة اختي. يلا نزل جيبي هذاك التليفون ديال خالتك نصور. نبرك على هذه خديجة. بركي الوسطانيه. الوسطانيه هذه. اختي اسماء. اختك اسماء اليوم دارت لك كلشي. طيبات لك طلقات لك الملاوي. اختي اليوم حقيقة شوفي كلها شتي الطوب من هادشي كامل هما الملاوي. ويلي اختي على لوين وعلى couleur وعلى مخرجك تسري. شحال بحال غير station يتغدى معانا ما يفيهاش. ها انتم شتي ها انتم على مرت خويا اش كتعرف دير، اش كتعرف دير شلاضه مجهده، تتعرف دير شلاضه زعما درت شي حاجة. تبارك الله عليها، الله يسهل عليها وبنت الناس، والله حتى بنت الناس. عزيزه عليك. اقسم لك بالله العظيم تعزيز. عرفتي علاش عزيزه عليا؟ ما عمرها ما وصلتني بشي حاجة، عمرها ما حكات عليا بشي حاجة، عمرها ما حتى شي حاجة. حتى نتوما ما عمركم حكيتوا عليا. الله يخلي الله يطول. شوفي خويا قبيح، خويا صعيب ومرت خويا ظريفة، كذبوا على الله. في داك الفرينة بحال مو كيمو. يلا يطلع اللور. مسكينه الشوايه، مسكينه ضربه اللي كانت في الحرب الثالث. تبارك الله وصلهم دابا العيد وتتبع هذيك الطياب ديال الدار والطياب ديال سميتو. خرجها ما تزحميش، خرج باش يطيب، ما تزحميش، خلي باش تخلي الطياب. صافي صافي. الا زحمتي ما غاديش تدخل شي بلاصة الطياب. صافي هذه شوية تاكلوها. حطي لهم بعدا. لقيت لك هذيك. صافي اسماء جيتو فين لحقتي؟ عامرة الدنيا. اسماء ديري لي قامه ديك الشلاضه. ايوا مرحبا بكم اخوتي، حنا دابا غنبداو نشويو، غنشويو لي شوية نعطيها لهم ياكلوها حتى سخونة. ايوا اليوم واحد النهار ما شهيتكم فيه يا البنات، ما شاء الله. عرفتي الاجواء في الغابة، حنا ولفنا الغابة، غابتي المفضلة عندي انايا. واخا تقسم صافي. المرحه هذيك اللي تتصور فيها. هانتوما البنات تنشوي، انا مغطيه داكشي على الغبرة. هانتي دايرة الميكات، هانتي دايرة الميكات غطيه بها هكا هكا، ودايره هذه ها هي على الغبرة. دجاج ها هو مغطياه تنشويه قياس. شو تبارك الله كي تيتشوى، ملي تشوى نعطيه ليهم، اللي شويناه نعطيه ليهم. ونتمنى بنات يعجبكم فيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ونكون انا ماشي ثقيلة على قلوبكم، وتنشارك معكم الدار، تنشارك معكم الزنقة، ونحط لكم فيديوهات زوينين زوين زوين. وشكرا لكم بزاف، وخليكم معايا ان شاء الله باذن الله. صوري هشام صوري. تزومي لي. ادم ما تبدوش فوق تما ادم. ماشي تتقرد. مقرد واش خطوة خليوني. وخبي حداك، غادي يقردوا وخبي حداك ماشي. راه حمات شي هذا. والله لا والله لا حمات جا. هذا شي خايتي يدير لي كلشي خليهم قدام بلاش. تسمع كسر هذا. كسر صاحبي صاحبي دابا خرج راه كرسي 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 انا غنعطيكم انا كرسي. راه مازال الخير، راه مازال الخير والبركة. امشي صورك. عمتي. عمتي. صافي صافي. انا نعطيك انا. خليه راه عارف شنو تيدير. عرفت انا حيت داكشي اللي قبيلة. هو راه الله يرضاك يا ودي، الله يرضاك، الله يسر الامور ديالك. لا ما مريضه في المنزلة ولكن ريحه الشيء. ريحه الشيخ تقول ريحه الشيء راه صعيب. دابا متى تكون اللحم تيتشوى بنادم كيصح تتصحي تتولي بخير. الحمد لله. ولا يخليك صحتك امي، الله يخليك صحتك. يلا سيروا بصحتكم، يلا بارك عليها.